هلا هيك طبختي صارت جاهزة. فيكم تقدموا جنبها الفلفلة الخضراء، الفجل، بصل أخضر، جرجير، مثل ما انتم بتحبوا. يعني أنواع من الخضار، بتتقبل أي نوع خضرة جنبها، ما بدها سلطات أبدا. رح نسكب صحن مشان نتذوق. نعم هلا هيك الريحة كتير طيبة. أنا حطيت جنبها فلفلة حدة وحلوة، وحطيت فجل، بصل أخضر، خيار، يعني تشكيلة من الخضرة. كمان العين بتاكل. بتمنى تكون الوصفة نالت إعجابكم وتجربوها عن جد، لأنه ريحتها بتشهي وطعمتها أكيد طيبة. خلينا ندوق.